السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم معكم أسماء شانيل في هذا الفيديو التوضيحي. اليوم جيت نوضح لكم كيفاش نعبر الأراضي التونسية، يعني الحدود برا، soit la voiture تاعك، soit بال bus، soit بالطاكسي ولا l'agence اللي تكون رايح معاها. هناك عدة شروط يجب نحترموها باش تفوت normal sans problème، باش ماشي حتى توصل للمعابر ويعاودوا يردوك. اولا l'agence اللي غادي تروح معاها طلب منك حاجة اللي هي ال passeport، ريزيرفو لك la chambre تاعك dans un hôtel. كاين عده مدن تونسية جميلة ننصحكم زيارتها. اذا اول حاجة كي توصل المعبر الحدودي، يعني برا، soit ام العيون، soit plutôt العيون ام طوبول، غادي تمك تلقى la douane، la police et cetera، يفتشوا لك هذاك ال passeport تاعك ويطلعوا ال fichier تاعك. يعني اذا كنت jeune ومن حقك تفوت l'armée تاعك وما راكش مفوته، دير في بالك automatiquement تولي. يعني نديرو مثال، راك رايح مغنيه من اقصى الغرب حتى ولاية الطارف اقصى الشرق، كاع داك الطريق اللي مشيتها وداك العيا وهداك الامل باش تدخل، يردوك automatiquement، يردوك parce que خاصكو عندك كنقولوا حنايا la carte jaune، هذيك البطاقة اللي تبين باللي راك محفي ولا خدمت الخدمة الوطنية تاعك. ثانيا كاين des parents يديروا غلطه divorcés، يعني الام تدي معها ولدها بلا ما تقول لراجلها وهي مطلقه. لا، هنا خطا ثاني. كي توصل غادي يردوها ولا غادي يقولها عيط للزوج تاعك. في ديك الحالة الزوج تاعها خصها يدير لها autorisation عند la police باللي راه سمح لها باش ولدها يدخل هذيك الاراضي التونسية ويفاكسوها لها. sinon sans problème، قبل ما تقلعي مدام عيط للزوج تاعك، طلبي منه الاذن ويدير لك l'autorisation عند la police في commissariat باللي راه سامح لك باللي ولدك يفوت معاك ولا بنتك. même هذاك الولد لما داتش la maman تاعه، تدي خالته ولا عمته ولا جدته، خص toujours الاب هو اللي يدير l'autorisation باش تفوت. هذه باش تكون في العلم تاعك مدام. قدر الله وربي ما رزقكش وربيتي بنت، يعني بنت متبنيه ولا ولد تبنيتيه، هنا تاني فيها اجراءات اخرى. اللي يقلك surtout لما كنتش حاطه معاك في livret de mariage، اللي يقلك هنا normalement تولي la DAS وتخرجي ورقة بلي هذا الطفل متبني، وتخرجي الكفاله باللي انتيا كي متكفله به باش يفوت معاك. يعني هذه عده شروط لازم الواحد يعرفها قبل ما يفواياجي، parce que ماشي سهلة توصل تماك ومن بعد يردوك. même الرجال اللي يكونوا mariés، يعني même marié ومشي داير الخدمة الوطنيه، يردوه هو والزوجة تاعه واولاده، ما يقدش يفوت parce que خصه يجيب لهم هذيك la carte jaune، sinon عمره لا يدخل الاراضي التونسية برا. هادو بعض الشروط بغيتكم تعرفوها. والخدام اللي يكون خدام عند الحكومه، ça veut dire gendarme، policier، militaire، الا يقدر يجيب معاه titre de congé، يعني من المؤسسة اللي يخدم فيها يخرج معاه ورقة تثبت باللي راه غادي ال voyage. نتمنى بهذه النصائح، بهذه الشروط اللي خصكم تعرفوها، تكونوا استفدتوا شوية. شكرا لكم، أمسية رائعة.